السلام البنات، نتمنى تكونوا لاباس عليكم. توحشكم بزاف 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 بزاف. غبرت عليكم جو سي. البنات في انستغرام تقريبا ديما كيسولوني كيقولوا لي فاش ترجعي، حنا كنرجعوا نشوفوا لي فلوغ ديالك القدام، سيلتو بلا رجعي اليوتيوب. الصراحه ما كانتش عندي كاع الفكره انني نرجع، ما كانوش البنات في انستغرام اللي كيشجعوني. دونك قلت فيو كو بوكو دو في مون دوموندي، يعني توحشوني حتى انا توحشكم صراحه. وغادي نرجع نحط دي فيديو ريغوليرمون في يوتيوب ان شاء الله. اي باش نرجع اليوتيوب قررت انا ندير لكم واحد لا فيديو اللي اشاك فوا كنديرها لكم كتعجبكم. هي لا فيديو ديال مي فافوري ديال هاد الشهر اللي فات. الوغ الا كانت كتهمكم بقاو معايا. انا وجدت ليا ان تي وحطيت هنايا حدايا كاع لي برودوي اللي بغيت نهضر لكم عليهم. اي غادي نبداو لا فيديو. اول حاجه بغيت نهضر لكم عليها هو هاد لو تي هذا ديال لا مارك انفوز جو بونس. هاد لا مارك هادي شريت ما عندهاش شي 4 ولا 5 ديال لي تي، وهذا اخر واحد شريت. وهذا فريمون الي ديفان. كيجي بحال هكذا اون فراك، وانتوما اما كتعمروه في دوك لي زانفوزور اولا كديروه في اون تيير بحال الاتاي ديالنا عادي. وهذا واعر واعر، هذا فيه الفريز ولا روبارب وقيله فيه التي فيغ ما خفت نكذب. هو هذا اللي دايره النيت هنايا، اي فريمون ريحته زوينه. الي ناتورالمون سكري. انا ما كنزيدش فيه السكر، ما تقدروا تحليوه بشويه د عسيله، ما كنتوش مولفين تشربوا اتاي شويه مسوس غادي يجيكم شويه قاصح. مي فيه ايبيسكوس، فيه ميرتي، فريز، روبارب، وفيه لو تي فيغ فريمون زوينين. وهاد لي زانفوزيون كنت كنكونسوميهم بزاف في ليفر اللي فات حتى جا الصيف شويه وحبست. مي كيعاونوني بزاف انني نتيدغاطا ونشرب بزاف، حيتاش ما كنشربش بزاف الماء. دونك كنشرب حتى 3 ولا 4 ديال لي طاس ديال لو تي في النهار. اي فريمون زوين بزاف. زوينه هاد لا مارك هادي، جو بونس غتلقاوها في كاع لي كونط سورفاس. ندوزو لي سوا. اول واحد اللي نهضر لكم عليه هو هاد لا موس نيتوايونت ديال لو بيتي اوليفيي. هاد لا مارك كتلقاوها في كاع لي كروند سورفاس لي سوبر مارشي. هادي بالاكستري دويل دوليف نيتوا اون دوسور بور نورمال ا سيش سون سولفات. سي فري هادي تصلح لي بو سونسيبل اللي ناشفين، لان خفيفه ما كديكابيش لا بو وريحتها جوست اغريابل. انا في الاول فاش مصايبه باكستري دوليف قلت غتكون ريحتها مي فريمون تري تري فريش و تري سوبتيل وكتنيتواي اون دوسور. هادي جو بو كو فو لا ريكوموندي الا كنتو كتقلبوا على شي جي نيتوايون اللي مي فريمون ما ياغراسيش لكم لابو ديالكم، سورتو الا كانت عندكم لابو ناشفه. هادي زوينه بزاف. انا صراحه دوبي ان مومون من كيجي البرد كتنشف ليا لابو ديالي وكتبدا يلتيغاي. دونك هادي لي بارفيت بور مو. ندوزو الماكياج. ودابا نهضر لكم على هاد لو فون دو تان اللي ديجا درت لكم عليه بروميير امبرسيون اللي غادي تلقاوها في لاشين لا بغيتو تشوفوها. اي هاد الفون دو تان صراحه بارمي مي فون دو تان بريفيري هو اللي دايره دابا. دايوغ سي فولي فوار هاد الماكياج اللي درت راني ديجا حطيته ريل في انستغرام، نيزيتي با علي مو سويفر. كنحط بزاف ديال الكونتوني تما، برينسيبالمون دي بتيت روسيت ولا دي بحال دي ميني فلوغ لو ويكاند فاش كندير دي روندوني. دونك نيزيتي با علي فوار. مي باش نرجعوا للموضوع ديالنا، هاد الفون دو تان كيعجبني فيه سي كو فريمون فاش كديرو كيجي بحال اون سكوند بو ما تقيش على لو فيزاج. عندي عليه انكونفينيون واحد، مي ماشي الفون دو تان، سي جوست لا تانت، حيتاش كنت كومونديتو في ان سيت انترنيت وما اختاريتش لا بون لا فريمون لا بون تانت. مي ابار سا افيك لا بودر كان je balance avec واحد لا بودر عندي un petit peu foncé et il est juste parfait. هذا il a un fini mat mais ضروري انا avec tous les fonds de teint كما كانوا في لا جونتي شويه في لا فان دو جورني كيبدا وجهي يبري. مي هذا اون فيت ماشي داك لو مات اللي كيجي كيقبس الوجه فهمتي كيتقل كيشد البشره. الى ان ايفي لومينو وكيبقى سور لا بو. حتى صراحه حتى نجي نديماكي كيكون باقي سور لا بو. دونك سي فو شيرشي ان فون دو تان بتي بري واللي تلقاو في المغرب تلقاو في زعما بارتو، نصحكم بهذا ديال كاتريس. ندوزو لونتي ستارن. اي كنستعمل بور لو مومون هذا ديال اسونس. هذا تا هو كنت درت عليه كراش ديال فلاشين بشحال هادي. اي الي جوست مانيفيك. كيتاستومبا دغيا ما كيدخلش في دوك الشقيقات اللي من تحت العين. اي كيبقى طوط لا جورني. انا بعدا فاش كنديرو الصباح حتى كنجي نديماكي في العشيه كيكون باقي في مابو.
الثمن ديالو مناسب. انا عندي في لا تانت ناتورال بيج و الى واتر بروف. ما جربتش الصراحه باسكو جينيرالمون فاش كنجي نعوم اولا بون ندوش ما كنجرب ما كنكونش دايره مكياج دونك جو سي با اسكي ريزيست الو مي دو toute façon il est waterproof donc voilà. نبقاو في لو تان اي parmi مي برودوي اللي ما استغنيتش عليهم هما هاد لي بلوش ديال سيك. كانوا بقاو عندي شحال في لي تيغوار ما جربتهمش. اي فاش قررت شريتهم وحطيتهم كنت باغا نجربهم معكم في لاشين. اي بي كون جي اريتي لي فيديو في يوتيوب جبتهم قلت راه نجرب اي فريمون اي سون بارفي. زعما دايرين بشي 5 اورو ولا 4 اورو. شريتهم من السيت ديال ماكي بيوتي. اون ديري دي بلوش ديال نارس. عندي واحد ديال نارس الكاليتي ني با فريمون تري ديفيرون بحال لو روندو زوين يستيستومب دغيا ما تيديروش دي باتش كيشدو طوط لا جورني. عندهم بزاف ديال لي كولور اي انا مي دو بريفيري عندي كثر ولكن هادو هما لي دو اللي كندير بزاف. هذا 923 وهذاك اللي تحت ثاني 924. دو فاصون نخلي لكم كلشي في لا بار دافون نيزيتي با لي تشيكي. مي هاد لي دو كولور اي سون فريمون مانيفيك. انا غادي ندير لكم ان بتي سواتش و اي سون بيغمونتي. regardez كيفاش كيتاستامباو. انا استامبيتيه بصبعي اي سيستامب فريمون فاسيلمون. دونك سي فو شيرشي دي بلوش اللي فيهم ان لارج شوا دو كولور كنصحكم بهادو. سورتو هاد 924 سي اون كولور اللي كتجي لي بو هكا اللي ماشي بويض ماشي سمر زعما اونتر لي دو. دونك فوالا. دوزو البرونزر اللي حفرت راه كيبان لكم تقريبا وليت كنستعملو غير هو. عندي دوطخ مي برينسيبالمون وليت كنستعمل غير هذا حيتاش لو روندو ديالو سور لا بو جوست واعر. كيتاسون با دغيا ما كيديرش دي باتش. سي اون تانت لي جو بونس تجي مع بزاف ديال البنات لان il n'est pas trop foncé و il n'est pas trop clair. شحال نسمع عليه كو دي بون شوز. صراحه فاش جربت جيتي با ديسو. دونك الا بغيتو تانفيستيو شي برونزر يبقى لكم تستعملوه طول لي جور هذا فريمون زوين بزاف. اخر برودوي ميك اب هي هاد الماسكارا هادي ديال كيكو. صراحه بشحال هادي ما طحت في شي كود كور ديال الماسكارا. عندي بزاف كاملين كيجيوني لو رونج ديالهم ماشي شي حاجه. ديرنييرمون جربت هادي ديال كيكو ماشي يلا جربتها صراحه كانت عندي بشحال هادي وكانت كتعجبني. اي عاودت خديت اون اوتر اي شو ريتومبي اموغوز. البروس ديالها دايره بحال هكذا. هو الصراحه عندها واحد لانكونفينيون سي كو لا بروس ديالها كتهز بوكو دو ماتيير دونك خصكم تمسحوها مزيان اشاك فوا. مي كتعطي واحد لا ديفينيسيون البنات لي سيل كتسيباريهم مزيان ما كديرش دوك الكتل الا مسحتوها مزيان بيان سور. خصكم تعرفوا تخدموا بها حيتاش سينون سا بو فيت فير دي باكي. هي كتسيباري مزيان لي سيل حيتاش هاد لي بيكو ديالها لا بروس هاد لي بيكو ديالها شويه قاصحين. اي او ميم طون كتعطي واحد الفوليوم واعر اي ال تيان توت لا جورني. اليوم دايره دي فوسيل ما تقدروش يبان لكم الغوندو ديالها مزيان. مي جينيرالمون انا في لا في دو تو لي جور ما كنديرش لي فوسيل كنديرهم مي بوغ الا كنت غادي نصور شي فيديو في انستغرام ولا بحال دابا نصور فيديو في يوتيوب. مي جينيرالمون كندير غير هاد الماسكارا فريمون كتعطي واحد الغوندو زوين. ميم في لي فوتو كيبانوا الشفار طوال ومخدومين. دونك الا كنتو كتقلبوا على شي ماسكارا زوينه هادي ديال كيكو واعره بزاف. غنوريكم على واحد لو برودوي اللي ماشي ميك اب ماشي سوان مي سي تاع ساك. هذا كنت شريته من شي تكونوا شفتوه في لو اول اللي درت انستغرام ودرتو في شي توني دو جور واقيلا. مي بارمي كاع دوك سي كان شريت من شي عندي شي 7 ولا 8. هذا سي مون بريفيري. لا كاليتي جون ريفيان با اون ديغي بحال اللي شريته من H&M ولا من زارا الوغ كو نو. والثمن ديالو راكم عارفين سي كان ديال شي فاصون نخليكم اللين لتحت. خصو بالماسكارا ميرد يلا ما كيفوتوش ديك 10 اورو وزوين بزاف. دابا كيبان لكم لان كان خاوي ما فيهش غون شوز. مي مني شريتو عندي دوطخ فهاد لا كولور جو بورت كو سولوي لا حيتاش فريمون زوين و براتيك كبير بزاف. ما فيش بزاف لي بوش ما فيش دوك جبيبات صغيورين داكشي ولكن بوغ موا جوست باش ندير بورتفوي والبسطام والسوارت تري سوفيزون. اي صحيح صراحه اون ديغي با تشرا من ان سيت شينوا. دونك
غادي نخلي لكم لو لين ديالو سي فولي علي فوار. جو بونس كاين في دوطر كولور. وخا صراحه بعض المرات جو سوي ديسو من لي صاك شيئين بارفوا صافي تشيب. عندي واحد الصاك اللي ما عجبنيش بزاف. جو بونس راه وريتو لكم في انستغرام داك الكحل اللي فيه واحد لابوكل بحال هكذا، الكاليتي ديالو نول صراحه. مي هذا واعر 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 بزاف. دونك الا بغيتو شي صاك في هذا الستيل هذا في هذا اللون ننصحكم تجربوا هذا. فريمون ابروفي تيستي اي ابروفي صيف كامل ولا كنلبسو اي باقي نيكل. فوالا اخر حاجه غنهضر لكم عليها هي واحد لا سيري. سي اون ريكومونداسيون دو سيري الا بغيتو تفرجوا فيها. هي لا سيري نخليكم لافيش ديالها هنا. سي اون سيري على دي فامبير دي لوغارو دي في. المهم فيها كاع دوك لي كرياتور سوبر ناتوريل مجموعين في سيري وحده. سا شونج ان بو باسكو جوست قبل ما تفرجوها تفرج فامباير دايريز. وي يلا تفرج فيها. عمري ما كنت مفرجه فيها. اي elle est totalement différente. ماشي داك لو ستيل ديال اللي مولفين ديال لي شي فامبير كيطيح في شي وحده اومان وفهمتي. نو سي اون ستوري لاين ديالها فريمون تري ديفيرونت. المهم باش نلخص لكم هاد لي فامبير في هاد لا سيري بحال اللي بغاو يتانتيغراو في لا سوسيتي. تو الموند سي كو كاينين لي فامبير وكيحاولوا يتعايشوا مع بنادم. المهم و durant la série كيوقعوا بزاف ديال لي بروبليم. نخليكم تمشيو تفرجوا سي فوز انتريسي ولا كيعجبكم هذا لو جونغ دو سيري. غادي نخليكم اللين الا بغيتو تفرجوا فيها حيت ما كايناش في نتفليكس، كاينه في برايم. مي خصكم تخلصوا ان ابونمون اون بليس. كاينه في امازون برايم مي كتخلصوا ان ابونمون اون بليس. دونك ما نصحكمش. غادي نخليكم ان لين فين انا تفرجت فيها سي فوز انتريسي. اي فوالا نتمنى تكون عجبتكم لا فيديو. قولي شنو لي فيديو اللي تبغوا تشوفوا في لاشين. جو سير تقولي لي لي فلوغ باسكو بزاف البنات في انستغرام تيصيفطوا لي ميساج فوقاش بقيت فلوغ، فوقاش ترجعي فلوغي، فوقاش ترجعي فلوغي. ان شاء الله غادي ندير لكم دي فيديو فلوغ. ما قولوا لي شنو الانواع ديال الفيديو اللي تبغوا تشوفوا اخرين في لاشين. قولي لي شنو لي سيري اللي كتفرجوا فيهم باسكو لا سيري هاد لا سيري اللي تنهضر اللي هضرت لكم عليها اي مازال ما بديتش اون اوتر سيري. قولوا لي فو ريكومونداسيون. نقول لكم ما تنساوش تابوناو باش تشجعوني وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم كاع جديد لي فيديو. تخليو لي دي جيم الا عجبتكم لا فيديو. نقول لكم تهلاو فراسكم بزاف ونتلاقاو في لا فيديو جايه. باي باي.